فتحي يا فتحي، احفر الحفرة يا فتحي. نطيحوا شوي، نطيحوا شوي. يا فتحي. ناري مشى لي وجوز الرقات. دابا شتي، دابا البنات وعي دخلنا عليكم الله واش كنجبدكم. يلا دابا نتوما حكموا. شوف l'espace، شحال ديال l'espace ديال تما باش تلعب البولينغ. تلاقيها في وجهو، هي في وجهو. ال plan اللي غادي نديرو اليوم الاخوان هو اننا راني كنت شرحت لكم في انستغرام، الناس اللي متابعيني في انستغرام راه شافوه، انني كل حلقة غادي نولي ندخل عند واحد منكم نتوما اللي كيصيفطوا لي في انستغرام، وغنشوف الفيديوهات كاملين وغندوز الانستغرام ديالو في الاخر ديال الفيديو. الا بغيتي حتى انت ولا انت اللي كتفرج فيا دابا بغيتي تبان معنا في الحلقة الجاية والفيديوهات ديالو كيبانوا معنا، ما عليك الا تصيفطوا لي في الانستغرام اللي هو هذا. دخلوا عندي تما غتلقاو ال lien ديالو في ال description وصيفطوا لي تما les reels. ما تنساش دير معاك واحد like، دير شي commentaire زوين، وبلا ما نطول عليكم بداو الحلقة ديالنا. حاجتكم على اللي كيبدا بالطا ويسالي بالنون. كينسي الهموم ويفاجي الغموم ويسخنك في هاد البرد المسموم. كيبدا بالطا كيسالي بالنون، ما يكونش الطون. والله بيبي كنت تصفيت. اليوم غنخلع مارشي نديرو النظافة. اجي شوف مارشي. دابا دخلنا عليك بالله، دابا هادو يشجعوك تتزوج. والله ما تتزوج، كتفكر تطلق واخا انت ما متزوج. مارتشي مارتشي. انا من بعد ما بقيت كنتشرط حتى بقيت بايره وتسطيت. لونا، شكون اللي جالس حدا ماما تطوي الحوايج؟ شكون اللي جالس حدا مامي ديالي؟ شكون الحبيبة؟ شكون؟ لونا، هاك دفعيها دفعيها زوز. واش شري ما كتبقاش تشرطي، هذا راسو كبير، هذا غليظ، هذا كحل، هذا تبقى يماك بحال هكا تفرملي حزق لك، تبقى دابا غا اي واحد جا كيما بغا يكون شاب العربي وتدي شاب العربي ماشي راجل. No. ولا وحش هو بزاف، واش لديك الدرجة ثقيلة كاع. كرون طاحت فيه بك صاحبي. غيكبر ويتزوج ويعمل عقلو. انا مع بنتي فاش غنتزوج. تفضل ايها الامير خوسيوس، انها هدية لك من الاميرة ايميليا من قصر الخوسيبانا، وهي تريد الصفح، فهل تصفح عنها؟ سأصفح عنها لأجلك أيتها الفتاة، وجهك كالشمس ما شاء الله، ولكن في المرة القادمة لو كررت الفعل سأقطع رأسها، أتفهمين ذلك؟ بالمناسبة من اليوم فصاعدا أنت. ترى خونا طايح عليه الدقشة اخي. طيب داكشي ديما غراس باز ولا شي يكون كاع داكشي، ولكن والله الا شوف حلاوتها هي هكا قسما بالله، ما عندك ما دير شي عقل، غتلقى عاد تسرحهم ولا. قال لك اسيدي كتبغى تخرج الطاقة السلبية، انا الطاقة السلبية شخصيا كتجري قدام. سبحان الله، طروحه اش كان كيدير تما ما عرفناش. قولوا لي نتوما اش كان في نظركم كيدير. عندي واحد ال disque ديالي ملي كنت مبليه ما كنتش نتسنى شي واحد غيخلص عليا، كنمشي نجيبها من الرباط ونجي نشري شرابي راسي، كارويا راسي، حشيشه راسي، وكنجلس نشرب. يعني اللي جا غيجلس معايا انا كنشربو، وانا اللي كنكيفو، وانا اللي كنخلص عليه، باش حتى سالا الشراب ما يقولش لي فلانه يلا معايا راني مخلص عليك. فهمتي؟ ما يطمعش هاد فيها. المويطه كانت عندي انا بزاف د الحوايج ما يطمعش فيها. باش ما يطمعش فيا. ايوا انتم النصائح الملاحة انتم ديروا بهم، باش ما تقولوش ما كنجيبو لكمش نصائح وداكشي. انتم يلا. Can you say oh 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 ترى مع تعلمها خلي مع طبقها، ما عندوش مع داكشي، ما متسترش عليه القراية، فهمتي؟ ما تعلم مع طبقها كلمة ولا. قالك سيدي فيديو متداول لطفل صغير سعيد بمرور بائع الايس كريم. الصراحة شوف خصو يتعامل معاه يعطيه ليه فابور، قسما بالله. شوف ديك الفرحة وديك الشطيحه هو جاي. خص الصراحة يتعامل معاه ويعطيه فابور. هم اعطي الباب. واش 14 مازال كيتداك دابا ما نجحتيش هاد العام؟ واش مازال ليماكم نتوما صحاب الباك مازال ما كتقراش؟ نوض صاحبي، صافي سالي الفيديو، سير تمشي تقرا، قرا على ولادك، ما بقى لك والو صاحبي، ما بقى لكم والو. زيروا شوية وغتديو داك الباك، واخا ما غديروا فيه حتى شي حاجة. المهم الاساس يكون عندكم، فهمتيني؟ يلا ونوض تحفظ. لاباس اندريا؟ سخوط الوادات دوك الكلاب راه فيهم حتى حراميات، قسما بالله. راه فاش كيعرف شي بنت ولا شي حاجة كيبقى يتحلون عليها وهكا، غير كيحس بك انت دري وهكا كيطير امك شقفة من رجلك. البارسا في 10 سنين الاخرى. عندك من كارو كتقول لي، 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 عندك من كارو كتقول لي. قال لك وتشاطي عطية الكارو، اجي بعدا راه ديك الكارو. عرفتي مسكين البارسا صاحبي كتوصل حتى النصف ولا شي كيصمك على شي واحد. هاد 10 سنين هادي الاخرى ما كتبش ليها تدي ديك الشامبيونز ليغ اخي. ولكن بالرجوع عرفتي الاخر الماتش اللي كان بينه وبين الانتر خويا، واحد الماتش واعر ما يمكنش اخويا والله. الا كره شناها كتلعب الصراحة. كان انا واخا مدريدي ولكن عجبتني البارسا في ذاك الماتش، كانت بارسا والانتر النار في لاكار اخي. وحتى انا نكونوا سالينا الحلقة ديالنا اخواني. الا عجبتكم ما تنساش دير معاك واحد اللايك، هبط لتحت ودير لنا شي commentaire زوين. ولا كنتي انت ولا انت اللي كتفرج فيا دابا بغيتي الفيديوهات ديالك كيدوزو معنا في الحلقات الجايين، ما عليك الا تصيفطهم لي في الانستغرام ديالي اللي هو هذا، وانا غادي نكون حين نكون كنصور هكا شي حلقة راه غادي ندوز معايا هنايا. وكنشكروا الاخ رابي مجدوبي على الفيديوهات الزوينين اللي كنصيفط لينا، وخليو لي التقييم ديالكم ندير هاد الفيديوهات في تحت في التعليقات. وبلا ما نطول عليكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. يلا.